السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طبعا اليوم هاي فرصة في التجمع هذا في مهرجان واحة الإحساء التراثي الأول للدراجات النارية. فرصة أن نحصل وجوه كنا نتمنى بس نشوفها. اليوم قاعد جنبي الكابتن سفيان أبو عبد العزيز. طبعا أنا ما أعرف عنه، هو معرف عن نفسه، سواء في عالم السيارات او الراليات او في عالم الدراجات الناريه. اذا انا مش غلطان ويصلح لي معلومتي طبعا. الله يسعدك يا ابو مقدار. واترك المجال له يعرفكم اكثر عن نفسه. اول شيء تشرفت بلقائي معك. طول بعمرك. وهذه ابرك الساعات، والله يسعدك ونورتونا بين اهلكم واخوانكم بالمملكه العربيه السعوديه. نورك طبعا. وي والله اهلنا على ما قال اهل الامارات. طبعا معك اخوك الصغير سفيان عبد العزيز العمر من اهل القصيم. والحمد لله بطل راليات من عام 2019. تنوعت بالراليات، بداية فئة اليوتيوفية البقيات حققت فيها مراكز أولى اللهم لك الحمد. برضو بطل راليات فئة الكواد حققت أكثر من مركز أول. وبعدها دخلنا البايك، ونهاية الآن أدخل هذه الجولة الجاية إن شاء الله رالي القصيم. يعتبر لي رابع رالي بالسيارات تي 2 ما شاء الله. اخر رالي لي رالي حايل حققت المركز الاول على فئتي اللهم لك الحمد. تابع برضه بما انه جمعتنا هذه بيكريه وتعالم الدراجات نبي نركز على الدراجات شوي. بالضبط. كنت استعراضي وبنفس الوقت حققت بطوله العالم المركز الثالث عام 2017 ما شاء الله. بالمغرب كانت مقامه، والمركز الثاني بالشرق الاوسط. تبارك الله. والآن قائد فريق استعراضي سيارات ودراجات، وقائد فريق قصيم رايدر اللي هو اللي أنا لابس فسته الآن. ما شاء الله. ومدرب قيادة على الدراجات النارية، مبتدئين ومهارات، وفي نفس الوقت أفرود. والآن نشتغل على مشروع ساحة تكون مهيئة للتدريب لجميع الفئات. هاي أنت سبقتني فيها، أنا كنت ناوي أسألك عنها. أعطيتك كل شيء أنا. أعطيتني كل شيء لأنها وصلتني المعلومة بالذات عن التجمع هذا أو عن الساحة شو اللي راح يكون فيها. طبعا نتركها لوقتها. ما عندك مشكلة. أنا حقيقة على عالم الدراجات النارية أو في الوقت الحالي أصبحت الثقافة نوعا ما شوي منتشرة أفضل من السابق. صحيح. أبغي أركز على شغلة معينة ألا وهي السيفتي والسلامة. سلامة الدراج، سلامة المارة، سلامة مستخدمين الطريق بشكل عام، سواء على سيارة دراجة أو حتى مشاية. بالمنظور هذا بحكم تجارب أو ممارستك سواء السيارات أو الدراجات، شو اللي شفته أنت في منظور الأمن والسلامة الواحد لازم يهتم فيه أو يعني يركز عليه بشكل حقيقي؟ أنا أول شيء أقول لبس السلامة هو أهم من الدراجة نفسها. صحيح. الحين ما شاء الله تبارك الله لو تلاحظ الناس تدفع مبالغ وقدره على دراجة نارية ويستكثر إنه يلبس له لبس مبلغ وقدره. أيوة. طيب خلنا نتكلم بالعقلانية. قبل ما أخذ دراجة أنا بدفع مثلا أستكثر مبلغ وقدره على لبس سلامة يحافظ على سلامتي، وهذا من الأسباب. بكرة لو أنت جتك إصابة بسبب تهاونك باللبس راح تعالج وتبيع دراجتك عشان تعالج، وبالنهاية ممكن ترجع أقل من قبل. هذا بحال إنك شفيت. هذا بحال. فأنت لو تفكر بالمنظور هذا راح ما تستكثر المبلغ اللي تدفعه لأجل سلامة. هذا رقم واحد من ناحية السلامة. ثاني حاجة، أول ما نبدأ بالرأس، هو أهم منطقة بالإنسان. لو تجيك ضربة بسيطة بالرأس ممكن يجيك نزيف ينهي حياتك، حي لكنك ما انت بحي. هذا رقم واحد. رقم اثنين، العمود الفقري ممكن تجيك ضربة بسيطة بس تسبب لك شلل، فأنت ما استفدت من حياتك. صحيح. فالأشياء هذه بسيطة، ليش تستكثر نفسك بقى؟ هذا بالنسبة للسلامة، لأن احنا بالدراجات ما عندنا بادي، البادي هو جسمك. فكيف نحافظ على الشيء هذا؟ باللبس السلامة. واستمتع بالهواية هذه. يعني كابتن، أنا أشتري دراجة ب100,000 ريال، أستخسر على نفسي هلمت قيمته 3000 ريال من هذا المنظور. كذلك السيفتي أو الحمايات سواء في الجاكيت أو حتى في البنطلون أو حتى كرمت الله يعزك ويعز السامعين بالنسبة للبوكة والحذاء، أدفع 1000 أو 2000 ريال
بحيث اني احافظ على نفسي اول شيء، احافظ على روحي لاهلي لعيالي لاحبابي، احافظ على حتى على دراجتي بلبسي انا قاعد احافظ عليها، حتى مظهرك، حتى مظهرك انت اصلا يظهر منظور حسن، منظور حلو، منظور يليق بالدراج. صحيح. الله يجزيك الخير. هذا ما يخص السلامه. والله الحوار معك طبعا يطول. الله يسلمك. متشعب حقيقه، انا حتى مش محضر كثير، لكن نصيحتك لاي دراج. اليوم انا تناقشت مع شخص يقول افكر اطلع من فئه لفئه، فاعطيتها ملاحظات بسيطه، ملاحظات من خبرتي انا، من خبرتك انت كابتن. شخص يبغي ينتقل من فئه لفئه مثلا اعلى، او بغض النظر يبغي يدخل في عالم الدراجات، شو الاسس او المواضيع اللي لازم ينتبه لها قبل لا يشتري الدباب هذا؟ تمام. اول نقطة انا انصح لاي واحد مقدم على الدراجات النارية، اول نقطة مثل ما حطيت ميزانية للدراجة حط ميزانية لبس السلامة، هذا رقم واحد. رقم اثنين، افضل حاجة انك تروح لمتدرب مخصص او مدرب مخصص تتدرب عنده الاساسيات، والباقي عليك ممارسة اللي هو مهارات القيادة. عاد بعد التدريب تروح تبني الممارسة. إذا أنت سويت الأشياء هذه أمورك طيبة. نروح الموضوع اختيار الدراجة. أيوة. وهذا التساؤل اللي دائما يصير بين الدراجين أو المقدمين على الدراجين. صحيح. كل دراجة صنعت بتركيز محدد. فيها اللي مثلا للصحراويات، فيها للطريق، فيها للسفر، فيها للكلاسيك، فيها أشياء كثيرة. فأنت قبل ما تختار دراجتك اعرف أنت وش ميولك. تمام؟ رحم الله والديك. إيه، مثلا أنا أحب إني أسافر خطوط كثيرة. خلاص في عندك خيارات الآن للخطوط الكثيرة، حطيت نفسك صغرت الدائرة باختيار الدراجة، بعدين عاد تروح تختار على حسب الأنسب لك. أنت تبي صوت، تبي أريحية، تبي رفاهية، تختار في نفس الوقت ميزانية. الميزانية هذه رقم واحد، هي اللي بتحكمك وش تختار دراجة. صحيح. فالأشياء هذه هي اللي تخليك تعرف وش تختار دراجتك أو إيش الدراجة المناسبة لك. في شيء ثاني، الدراجات ميزتها إذا أخذتها بسعر ممتاز ما هي بخسارة، شيك مصدق. صحيح. متى ما بغيت تبيعه ومتى ما بغيت تصرف الشيك تصرفه وروح بدل، والتجارب خير برهان. صحيح. جرب، بس جرب على مجالك لين تلقى مكانك الصحيح. والله كابتن شوف، انا في التساؤل هذا سألته دائما، حط الأسئلة اللي أنت تبغيها. ماذا تريد؟ صح. وين تبغي توصل؟ صحيح. طبعا الميزانية والكلام اللي أنت تكلمت فيها وتفضلت فيه كابتن هذا أساس، ولكن قبل لا تقدم اسأل نفسك ماذا بعد؟ أبغي أسافر، طيب ماذا بعد؟ دول أوروبية، طيب ماذا بعد؟ أنزل على أفريقيا، طيب ماذا بعد؟ أمريكا اللاتينية، طيب ماذا بعد؟ أدخل غابات، ماذا بعد؟ دائما يعني في ناس حتى تتضايق من سؤالي، دائما أنا أقول لك نواحي الحياة كاملة، أي شيء تختم عليه لما تشوف عمرك انتهيت اسأل نفسك طيب ماذا بعد؟ شو اللي أنا أبغي؟ شو اللي أنا أبغي أوصل له؟ بحيث أني مثل ما تفضل في النهاية أقعد أحصر الدائرة لغاية ما أوصل مناسب وحصل أقرب جواب لماذا بعد، بحيث أني يعني أتردد لغاية ما أسأل نفسي. صح. في النهاية لا تأخذ، أنا من وجهة نظري لا تأخذ شو اللي يبغون الناس عليه، أكيد شو اللي أنت تبغيه. الشغلة الثانية المحيط فيك أو ربعك اللي أنت ممكن أنك قاعد تمشي معه. طبعا إذا دخلت في مجال السفر أو إذا غلطان طبعا كابتن نتعلم منه. إذا بدخل في مجال السفر أو الترحال الزايد يعني بالأشهر أو قد تمتد لسنة أو سنتين، هني يعني 90% راح أتجه للأدفنتشر. ممكن نوعية معينة من دراجات التورنج الأخرى مثل جولد الرحال أو بغض النظر عن المسميات، لكن 90% راح أتجه للأدفنتشر. في سبب للأدفنتشر بما أنه أيوة يعني يجمع ما بين الاثنين. لكن أهم من هذا كله بعد المقدرة الجسمانية. جسمك أنت شو، عضلتك شو،
العضله شو عندك؟ شو اللي تقدر تتحمل العضله هاي؟ هل اقدر اتحمل هذه ولا لا؟ لازم انزل حتى لو بتقدر هل اروح للثقيل او للخفيف. هذه كل الامور يجب ان الواحد ينتبه لها ويسال دائما نفسه ماذا بعد. قبل لا انهي انا اسال كابتن سفيان ماذا بعد؟ ماذا بعد لي انا؟ ماذا يعني بعد للكابتن عبد العزيز؟ شوف انا بقول لك حاجه، دائما الابداع والاحتراف ما له نهايه. ودائما لا تخلي خصمك شخص، خل خصمك نفسك. يعني انا وصلت مستوى بكره اقول كيف اكون افضل من سفيان اليوم. فهنا انا الاحظ على نفسي اني ابدع، بس لو اخلي انا مثلا نظرتي مكان محدود، طيب وصلت وبعدين، او مثلا ممكن اني اتعب ما اوصل على الفاضي. صحيح. فدائما حاول انك تستفيد من ايامك اللي راحت وتتعلم، وبنفس الوقت العلم بحر، يعني ما راح تكتفي بشيء محدد. صحيح. انا من حبي للدراجات، اعود كلمه انا من حبي للدراجات حبيت اني اتشعب، دخلت راليات، دخلت استعراض، دخلت ترحال، فتشعبت، ولو عندي امكانيه اكثر دخلت اكثر. صحيح. لكن نرجع ونقول كل على حسب قدرته. صحيح. طيب في هذا كله الرحله الاخيره لافريقيا، تمام، والاحداث اللي صاحبه الرحله هاي، تمام. في ناس كثير يقول لك انا راح اطلع رحله. طيب رحلتك وين؟ راح اطلع للدوله الفلانيه. طبعا قبل لا اروح اكيد انك راح تاسس دراجتك او الاغراض حتى اللي راح تشيلها معك، اللي راح يناسبك في رحلتك هذه او في الرود اللي انت راح تسلكه. شو الدول اللي راح تمر عليها؟ شو اللي ممكن انت تحصله واللي ممكن لازم انك تحمله معاك او تحتاجه. في افريقيا طبعا فيها عده مستويات. اذا دخلت مثلا لجوده الطرق، الدول الافريقيه مختلفه كجوده الطرق. اذا جيت على ثقافه بشر، كذلك ثقافه البشر من دوله لدوله بعد مختلفه. إذا جيت كمعيشة لي أنا كشخص مسلم أو عربي مسلم أو بالذات خلينا نخصص أنا كشخص خليجي لمتطلبات معينة، شو اللي أنا راح أحتاجه معاي. الشغلة الثانية شو نوع الدراجة اللي أنا راح أجيبها، شو المشاكل اللي ممكن أنا أواجهها وكيف أنا أتصرف. أنا تابعتك برحلة حقيقة، كثير من الأحداث واقفتكم. طبعا اللهم لك الحمد والحمد لله على سلامة صاحبكم. مع انه مغلوط عليه ولكن الحمد لله وانتم كنتوا رايحين بس زين انكم انتبهتوا له ورجعتوا له. لا احنا ترى مسافتنا كانت بسيطة يعني. بسيطة. نعم. من الصعب انك تروح تخليه انت في غرفة. لا اكيد في غرفة. فكل الاحداث هذه شو اللي ممكن انت تقدمه لاي شخص مقبل على الترحال من داخل في افريقيا؟ تمام. اول حاجه خلينا نتكلم بشكل عام. نعم. بغض النظر عن تحديد المنطقه الحاله، يعني من افريقيا اللي سافروا اوروبا واللي سافروا افريقيا كثير، لكن مختلفين الاهداف. كل شخص مثلا انت طالع افريقيا وانا طالع افريقيا، انت اهدافك ممكن تختلف عن اهدافي. صحيح. في رحاله يروحون يجمعون اكثر دول يزورونها، في رحاله يروحون لا استكشاف فقط. صحيح. في رحاله يروح سلمك الله يعني كل له طريقته برحله. نعم. كل شخص احنا كان هدفنا بالرحله، نعم، او رساله يبدا. انا بتكلم عن هدفي برحلتي انا. نعم. كانت هدفي بالرحله هذه والجايه ان شاء الله اني اطلع من باب بيتنا الى نهايه جنوب الكره الارضيه. هذا كان هدفي. تمام. هدفي الجاي الى نهايه الشمال. فانا مختلف مثلا عن رحالي اللي يسبقون رايحين مثلا، بعضهم مثلا يجمع دول، بعضهم رايح لا استكشاف واستطلاع. غير كذا الرحلات هذه الطويله تحتاج له وقت. فانا من الناس اللي افتقد الوقت هذا بحكم عملي، بحكم التزاماتي. فحاولت اني اختصر الموضوع واحاول اني اخليها سريعه شوي. مع هذا كلفتني شهرين. ففي النهايه اذا كان اكثر عدد كبير، كل ما كبر كل ما تغيرت العقليات او النفسيات. اللي يعجب قد لا يعجبني، واللي يعجبني ممكن انه ما يعجب. في النهايه عمليه الادفنشر او الترحال الطويل المدى، مش المسافه ديستانس كتايب كوقت. انا من وجهه نظري السولو افضل. اكيد. انت تكون متحكم في نفسك.
انا يعني تفضلت انت من ساعه وتكلمت عن نظام الادفنشر او ممكن رحلات والاهداف. في ناس ممكن تقول لك والله عدد الدول المقطوعه اللي انا زرتها، في واحد يقول لك لا انا الاماكن اللي ممكن فيها. انا واعوذ بالله من الكلمه هذه، انا طالع رايد او طالع رحله دائما ما اقول وجهه، اقول رحله وجهه الف باء. ولكن الرحله لا، قد امشي 10 كيلو اقعد فيها 4 ايام. صح. خلاص تحصلت بالتغاي اللي انا اساسا طلعت الرحله هاي عشانه. تعال لك نفسك تعال، لانه قاعد يحترق بالصح. الرحلات الريال الله يسعدك. سلمت عليك هناك صح؟ لكن الرحلة على قولتك من يوم تطلع من باب البيت ترى بدأت رحلتك، من الآن استمتع. صحيح. لا تحط مكان محدد توصل عشان تستمتع. ايوه هاي مش وجهه، إيه. هذه الوجهه. صح. في النهايه ودنا والله نطول معاك والله ان شاء الله باذن الله بالقصير نستمتع ونجلس مع بعض بوقت اطول. اوعدك ان شاء الله انه ضروري. ولكن انت بعد ان جيت الامارات ترى ابرك الساعات واهلك وربعك. ابرك الساعات. اختم يا كابتن يا كابتن يا كابتن، اختم عشان اعرف القفله. انت ما ختمت، الحين يا ست تسولفون. اختم حلقك وبعدين سولفوا. 1 2 ركز. لا اختم اختم عشان اعرف اقفل. 1 2 اكشن. 1 المذيع اغسل. 2 جاهز. يلا. 1 2 اكشن. في النهايه الله يجزيك الخير يا كابتن، يطول بعمرك. والله تشرفنا ان قعدت معاك، ان خذنا ولو جزء بسيط منك. الله يسعدك. ولكن ان شاء الله راح تكون لنا قعدات ثانيه باذن الله. لقاءات ثانيه باذن الله. واوعدك انه راح يكون في القصير، وان شاء الله انه يكون في بلدك الثاني وفي بيتك. الله يخليك. عنوان ما بشك. والله يجزيك وابشر الخير. بالسعد ان شاء الله، ولي الشرف طال عمرك بهذه المقابله. والله للشرف الله انك يسعدك. تطلع في قناتي المتواضعه. الله يسعدك. الله يسعدك. شكرا لك. خلصت؟